والصراحة الاخوان عزيز عليا هذا الجو وعزيز عليا الشتاء بزاف بزاف، وكنظن حتى نتوما عزيز عليكم هذا الجو وعزيز عليكم فصل الشتاء الاخوان. ولكن هاد الناس هادو مساكن راهم كيعانيو وكيعانيو في صمت الاخوان. الله يجازيكم بالخير، الله يكثر من امثالكم، الله يجعلها في الميزان ديال الحسنات ديالكم. اللي شاف شي واحد في الحومه ديالو بحال هذا يخرج له شي مالطه ويخرج له مسكين ما ياكل وعطية شي بركة ما فيها بس. تهلاو فيهم، حنا كلنا عزيز علينا هذا الجو وكلنا عزيز علينا الشتاء، ولكن هاد الناس مساكن راهم كيعانيو وكيعانيو في صمت. انت وانا معاك في دارنا يعني، وكتغطى بمالطا ولا جاك البرد كتزيد الثانية والثالثة والرابعة، يعني سخون مع راسك. ولكن هاد الناس مساكن ما عندهم لا حنين لا رحيم من غير الله سبحانه عز وجل. يعني تهلا فيهم وخرج لهم واحد المالطه وطيهم مساكن ما ياكلوا وطيهم واحد البركة لا بغاو شي حاجة يشريوها. راه الله يكون في العون الاخوان، والله يجعلها في الميزان ديال الحسنات ديالكم. وهذا غير message الاخوان، وتقبلوا مروري، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.